سؤال يوصل لي هالفترة: ابو فهد، شلون تاكل بسيارتك؟ يا ابو فهد، ريحه الاكل تلعب بالسياره. اليوم بعلمكم وش انا اسوي. روتيني الدايم اغسل السيارة عند ناس مختصين، واليوم قررت اغسل السيارة عند سويتر. سيارتي طبعا كانت بهالشكل عقب اخر تجربه. اللي جاز لي انهم يهتمون بادق التفاصيل، يغسلون السيارة بمواد واشياء تحافظ على ال body، كل شيء بالسيارة يدققون عليه. هذا اللي خلاني حرص مرة عليهم، حرفيا كل شيء. يغسلون السيارة ثم يمسحونها ثم يعطونك اياها باحلى شكل. اللي جاز لي بتطبيق سويتر انهم اول تطبيق بالمملكة، موجودين برياض وجدة والشرقية، وخدموا اكثر من نص مليون عميل، وحققوا اكثر من 96% من هالعملاء. عدد مرة جبار. عندهم اكثر من باقة لغسيل السيارات، تقدر تستخدم الباقة لاكثر من سيارة. وحاليا نزلوا باقات اليوم التأسيس. باقة يوم التأسيس الاولى ثلاث غسلات ب 122 ريال بس، وجايب لكم خصم خاص المتابعين ابو فهد، خصم 50% على اول غسلة. ضروري تحملون التطبيق وتلحقون على العروض. تبون الصراحة؟ يستاهل التجربة.